السلام عليكم الزينات ديالي، صافا شخباركم؟ بخير، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبخصكم حتى خير. وانتم كتشوفوا هاد لا فيديو هذا واحد الفلوق درتو لكم في واحد فيرم بيداغوجيك جيت ليها اليوم الحد، النهار الاول ديال العطله او بليتو النهار الثاني ديال العطله. مرحبا بكم معايا. هنايا المنظر زوين، الطبيعه زوينه، غادي نشوفوا بزاف ديال الحوايج، خليكم معايا. المهم هيا لا فيرم هي هذه، هي السميه ديالها ضيعه البحيره. ها هو الباب، كندخلوا من هنا. هي هذه الدخله. ها نتوما داكشي زويون ونقيقي تبارك الله، الطبيعه، الشجر، الهواء نقي. جيت في ام عزه، واحد البلاصه كيعطوا لها ام عزه في طريق اللاك، راه جاتني حتى هي حدا اللاك. ها نتوما شي زويون. غندخلوا مازال لداخل، غادي نشوفوا لي زانيمون، نشوفوا الطيور، كاين البوني، كاين البقيرات، كاين الغنيمات. بونجور، سميتك اختي؟ هانا سعديه. كوكو ليلى، كي جاك البوني؟ مزال ما شاء الله، كلشي زوين. كي جاك هادشي هنايا؟ مزال ما شاء الله، الطبيعه مزال. ها هو البوني. ها هو صاحبنا ابو عيون جميله. شش العوينات، شو العوينات، شش. ما شاء الله ما شاء الله. معصب نسيت. دابا حنا غادي نجلسوا الفطور. غزاله ما شاء الله، رائعه، غزاله تبارك الله عليكم، كلشي زوين. مرحبا بكم. ها هما ميمات زوينين. ها هما هنايا في السنيطقات. ها البقيره كتغوت، عرفتي جو ديال الباديه زوين، رائع الصراحه. حيدوا علينا ستريس الخدمه والستريس ديال المدينه والزحام والامبوتياج. الصراحه الواحد يبقى يجي هنا واخا مره في الشهر. هنا فين كاين طويبلات بحال هكا، الناس الا جاو اليوم راه الدنيا خاويه لحقاش كانت الشتا
الناس ما زعموش يجيو. كاين هنايا الطويبلات هكا فهاد البليصه هكا في الجريده الشجر. هيا كلشي هنا نقيقي، كلشي زويون. هانتوما الشي جليسه هنايا هكا في الطبيعه، والجو زوين من الزهر اليوم. الجو زوين. هانا كاين عاود واحد ليسباس لهيه عاوتاني مغطيه، عاود اللي بغى يجلس تما كاينه. ها هي انا غادي نديكم ليها، خليكم معايا. اها هنا كاين لا كويزين، كاين تما كاين فين كيطيبوا داكشي، واللي طلبتيها كاينه، اللي حليتي عليها فمك كاينه. اي حاجه بغيتيها، داكشي تقليدي وداكشي عصري اللي كاين هاد ليسباس عاوتاني هنا مغطي. عاود اللي بغى يجلس هنايا كيجلسوا هنايا لي فامي. ها هما طويبلات هكايا. ها هما حنا دابا غنتغداو. هما جابوا لنا السلطه. ها هي ها هي سكسوكه وعديسه. هذا هو البلا الرئيسي، فيه دجاج بلدي طيب زوين على حقه وطريقه. ما شهيتكم فيه نتوما مالي الخير مع الفيت وبالصحه والراحه. ها هما، ولكن دابا كيلعبوا فيه الاطفال الكبار. ها هما. ليلى كيفاش، شنو كان الشعور ديالك كنتي كطيشي؟ رجعك ايام الطفوله. انا اختي بغيت نرجع للطفوله، انا بغيت نطيش. يلا اجي اختي دفعيني. صحة وراحة.